أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة. رب
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وأجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصرف عنا الشيطان وأجعل بيتنا سكينة ومودة ورحمة.